تقرب الى رب العالمين. يا رب خويا سيدي شكر دابا اويت شاكر ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى والحمد. سبحان ربي الاعلى والحمد. سجد وجه الذي خلقه وشق السمع وبصره بحوله وقدره فتبارك الله احسن الخالقين. سبوح قدوس رب الملائكه والروح. سبوح قدوس رب الملائكه والروح. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. رب العالمين تقول ادعوني استجب لكم. ربي اشفي هذا الاخ انت شافي يا اكرم الاكرمين يا ذو الجلال والاكرام يا ذو الجلال والاكرام. اشفي هذا الاخ نايل شو قربانه؟ يا انا مليون حسنه. مليون قصناك؟ لا والله قصناك. هذا اخوي يقول ما يعرف. ناوتش يا شو اسمك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دمتكو افتح فمك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يلا بري لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. يلا خلي نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. يلا جالتك خلي نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حفظ القرآن معجزة شفاء.